تنشكر على التوضيحات. بغينا نرجع للنقطة اللي كانت أهم واللي بعيدة على ما على الشق التقني، على ليماج، على ليماج دراجة وعلى الوضع ديالها في الساحة الوطنية. هناك بعد وبغي نربطها مع مجموعة من القضايا اللي طرحت مؤخرا بصدد لجنة البرمجة، مسألة ديال الاعتراض التقني، مسألة ديال بعض خرجات الأقلام الصحفية ولا حتى على مستوى السمع البصري. مجموعة من المتتبعين ومن الأنصار ديال جمهور الرجاء تيقول أنه ما كانتش مجموعة من المواقف جريئة، كانت مجموعة من التصريحات ما إن با أبوتي، يعني ما كانش لو سويفي ديال هاد لي دوسي. وبالتالي أن جمهور الرجاء اليوم تيبان ليه بلا أن هناك بعض الناس اللي باغيين يرجعوا الرجاء أون دوزيام بلون، يعني كخلاصة اش ممكن اش مم شنو التقييم ديالك الأستاذ زكي في هذه القضايا هذه، وعلاش ما كانت مجموعة من المواقف اللي كانت جريئة اللي تحاول ترجع يعني اللي تدافع على ليماج الراجل اللي الجمهور اليوم تتبان لي أنه بحالة تقزمت نوعا ما. لا، دي دابور سي اون امبريسيون. المكانه ديال الرجاء هي المكانه ديال الرجاء، اللي كاين ان كاين بعض الامور اللي تخرج للصحافه، وبعض الامور اللي من موقف ديالنا حنا كمسؤولين ما يمكنش تخرج للشارع، لان نعرفوا على ان الجامعه فعندها قوانين ديالها، عندها المكونات ديالها، وحنا تنامنوا بالمؤسسات. حنا ماشي من ذاك النوع اللي غنبقاو نهضروا في الصحف فين ما كاين شي مشكل نمشيو نتكلموا الصحف. قلنا للجامعه، قلنا لهذه اللجنه، خرجنا بهذا القرار. هذا كاين امور هي داخليه داخل عالم كره القدم بالمغرب وداخل مؤسسه، اللي كاين ان لنوعد الجمهور ان سميتو لابوزيسيون ديال لو بيرو ديال الرجاء او لا سميتو المكانه ديال الرجاء، فهي مكان اللي تستحق الرجاء ومكان اللي ممكن تشي واحد يناقشها داخل الجامعه. ثانيا حنا تنتكلموا مع الجامعه كمؤسسه على اساس ان فين ما كاين شي مشكل راه حنا تنكتبوا وتنمشيو للرباط وتنتكلموا مع المسؤولين وتتصنتوا الراي ديالنا وتاخذوا بعين الاعتبار الراي ديالنا. وحنا راه ما غاديش ما تنظنش على انه واحد فينا في المكتب انه غادي يخلي شي امور اللي تتبان له غير معقوله يخليها تدوز، لان الحمد لله حنا ما عندنا ما نخبيو، ما عندنا ما عندنا حتى شي هاجس اخر الا المصلحه ديال الرجاء. تنظن على ان هذا سي عمل تطوعي اللي ما حش براسه عنده الصفه او اللي عنده القدره باش يدافع على لي دوسي ديال الرجاء، فما عنده ما يدير في المكتب. تنظن على ان عندنا ما يكفي من الرجال اللي عندهم الشجاعه باش يتكلموا بسميه الرجاء، وما نحتاجوش اننا كل مره نديروا الميزون سين باش نبينوا على ان فلان ولا فرتلان خرج بطل في هذا الملف ولا ماشي في هذا الملف. اللي المهم عندنا ان الصوت ديال الرجاء تسمع وتيقوا بيا، لان لا رئيس ديال الجامعه ولا اعضاء ديال الجامعه فهما حاطين الرجاء في المكانه اللي خصها تحط فيها، وهذا شيء طبيعي لان الرجاء فريق كبير وان الملفات ديالو كلها واضحه، وحتى لي روكيت لي او لي بلانت كون ديبوزي لي روكيت لي بروبليم لي تنواجههم فهم اي سون كلير. فاي شاك كلوب دو ديفوندر سي انتيري، وحنا اون لي ديفون دون لو كادر دو لا لوا اي دي انستيتيوشن فيدرال. ولكن حتى التواصل زعما مساله مهمه، على الاقل مثلا اون بو دوني دو لا فيزيبيليتي او بوبليك بور لو راسوري. لا، حيت انا بعد خطره تيجي بي الله، لان كاين واحد اون فرونج ديال لو بوبليك ولا داخل لو سيت كي اون امبريسيون كو لو راجا محقوره او لا كي ان كومبلكس دانفيريوريتي. راه سي لانفيرس كي فري، لو راجا سميتو الا توجور سون مو ادير، لو راجا elle est respectée, le Raja défend ses intérêts, nous n'avons aucun complexe d'infériorité avec quiconque. Là, quand on discute avec les gens de la fédération, on discute en tant que club, en tant que responsable. En face de nous, nous avons des présidents de club et des responsables fédéraux. Et chacun, dans le cadre de la loi, fait ses propositions, discute, on débat, il y a des commissions, il y a des décisions qui sont prises. Et quand il y a des choses qui ne nous plaisent pas, là, on le dit ouvertement sans aucun complexe. Là, nous n'avons de complexe d'infériorité
avec personne. Au contraire, nous disons que le Raja doit garder sa place au sein de la fédération. Le Raja, c'est pas simplement un petit club, c'est un grand club qui va défendre l'image du Maroc à l'extérieur et à l'intérieur. Et donc nous avons aucun problème à ce niveau. Nes qui ont l'impression que la voix du Raja est pas entendue se trompe. Maintenant, je peux vous dire si c'est une réalité ou tangoulé le commandant Mildakhel. Donc, il faut faire confiance aux gens quand on vous dit que le Raja n'est pas chouette que c'est. On a cette kelma kan tkhsed kan raha qeltha. تنظر على ان من هذيك الوقيته لدابا فالناس فهمات وان ما اظن ان شي واحد غادي تخلي تسمح له نفسه ان يعاود ينعد في الرجاء او لا. هذا حنا تنحترموا القوانين تنحترموا المسائل اللي هي معقوله وتنتحملوا مسؤوليتنا. بغينا ندوزو للملف التالي هو الملف ديال الاحتراف. ولكن سمعنا انه جات مذكره بخصوص الميزاجور ديال دفتر التحملات. بنعرفوا فين كاين الاستعدادات هادشي ديال الدخول ديال الرجاء للعالم الاحترافي، يعني الاستعدادات اللي لوجيستيك اورغانيزاسيونيل والى غير ذلك. فاصون كوم فو سافي حنا دابا لو رجاء حنا اوني اوغوزمون بور نو سي اون بون شوز دتر توجور سو لي بروجيكتور. راجا اليوم elle se doit d'être à la pointe ديال l'organisation ou ديال la mise en œuvre ديال le professionnalisme. D'abord, l'ENA c'est un grand club. Deuxièmement, c'est un club qui est à la pointe aujourd'hui au Maroc et qui est connu, reconnu sur continentalement. Donc, là, par les médias d'Akshi, le Raja se doit d'être toujours Manes Bakhir. Lekin, au niveau des infrastructures, là, vous avez remarqué que aujourd'hui nous avons un nouveau terrain synthétique et que le centre de formation est en activité. Nous sommes le club, le Raja, ainsi que le comité directeur étant pour parler sur un dossier, donc j'aime pas trop parler quand les choses ne sont pas encore définitives. Le président du Raja et le président du comité directeur ainsi que les membres du comité directeur sont en train de travailler sur le dossier. Donc il y a une cellule qui a été créée et qui travaille dessus. Donc on va laisser ces gens travailler. Mais je peux dire que nous sommes prêts à passer le pas pour devenir un des premiers clubs professionnels du Maghreb. Ça, il n'y a aucun problème. ندوزو ملف اخر حول مانوشير، حول لو كانت عندنا متابعه خاصه كحنا كموقع الانصار مشروع لو كلوب مونديال. سمعنا انه كان يكون ان سبونسورين افيك شركه اماراتيه. تم الحديث عن انه تسنات العقده، لكن شي توضيحات في هذا الاطار؟ انا كيف قلت حنا خدامين كاين الناس اللي مكلفين بهذا الملف راهم تيشتغلوا و يفون دي ديبلاسمون لترونجي سيغتان مور عندكم دي زيكو على دي ديبلاسمون. مي ان كونترا سو نيغوسي دون لو سكري pour l'intérêt du contrat. Donc on peut pas dévoiler maintenant les clauses ou là les montants les qui fait le contrat, c'est pour l'intérêt de notre club. Donc là on va laisser les gens y négocier et inchallah غادي يكون خير شي راه قلتو. في شي قانوني تعرفوا الاستاذ زكي تيشغل منصب رئيس اللجنه القانونيه داخل النادي بخصوص الملفات العالقه القانونيه اللي كانت بصدد لاعبين قدام، اللاعبين اللي غادروا الطريق الفريق بطريقه غير قانونيه، فين وصلت الاجراءات المتابعه مثل الملف ديال طلاوري وملفات اخرى؟ هنا دو تي مانيير اون اون غراند كوريسبوندونس دابا مع لا فيفا اي دوبي توجور. لو كوميتي لي تيجي تيكمل لي دوسيي ديال لي كوميتي لي سبقوه. تنعرفوا على ان لي كوميسيون ديال لا فيفا تياخذوا الوقت ديالهم باش ياخذوا لي ديسيزيون، كي ديسيزيون تيتخادو. لكن ان حنا متبعين لي دوسيي ديالنا que ce soit au niveau de la commission des litiges ou là quand il y a d'autres institutions qui s'occupent de ça. Mais pour tout ce qui est purement juridique Faraja, nous avons aucun problème, alhamdoulilah. À l'intérieur du comité il y a suffisamment de juristes et croyez-moi qu'il y a des gens aussi à l'extérieur du Raja qui suivent avec nous et
اس نيفو يا اوكان بروبليم، حنا متبعين لي دوسي. باش نختموا اللقاء ديالنا اليوم، كلمه كالعاده مفتوحه للانصار نادي الرجاء الرياضي عبر موقع الانصار. أنا بغيت نقول على ان انا الموقع ديالي كمسؤول فريق الرجاء، هذا الكلام اللي غنقولو غادي البعض غادي يشوف فيه ككلام سياسي ولا كلام باش نزينوا الامور، ولكن اللي كنبغي نقول ان موضوعيا المجموعة ديالنا الجروب ديالنا تيتحسن موضوعيا، ايضا باقي عندنا دي لاكون، باقي بعض الامور خاصها تصلح سوغ لو بلان لا تكتيك لا تكنيك لا او نيفو دي ريزولتا، هادشي حنا واعيين به. اللي كاين ان الا بغينا نوصلوا بهاد المجموعه المراتب احسن ونكونوا من الفروق اللي غتنافس على الشامبيونز ليغ، ويكون عندنا فريمون اون ايكيب تري سوليد، راه حنا نو ميم اون طونك كومبوزون دراجه اون دو ريستي سوليدير اي بورسيوفر نوتر ايفور. انا جي رميرسي لو بوبليك ديال الرجاء، لان نهار ديربي نوزا دوني اون غراند لوسون دو دوموجينيتي دو فيرفور de courage de hada li bghit nطمن فيه هذاك الجمهور ان داخل فيسير سي اكزاكتومون لي ميم سونتيمون اللي كاينين. اللعابه تا هما راهم الان دايرين يد في اليد وتيشتغلوا، وكاين ضباط راه نتوما تشاهدوه وتتعرفوه وتتبعوا الفريق يوم على يوم، وتتعرفوا العقليه ديال اللاعبين وكيفاش الان راهم كونسونطري على لو سوجي ديالهم. اللي كاين ان راه سي كوم دوك لي ستوديون تيوجدوا لي زيكزامان، كاين في بعض كلكو ماتيير ما تيجيبش الله تيسير، ولكن داك لي ستوديون اللي تيخدم وتيخدم وتيخدم ضروري على انه غادي يجيه واحد الوقت ويفا جيغي داك لو سوجي ديالو ويفا بيان لو كونترولي. حنا نوت بروبليم سي كو جوسكا بريزون اون ا با انكور تروفي لا لو بون ريتم، مي سا فا فينير لو ترافاي فيني بار بي، راه يعني با سكري كي لو ترافاي اي لو ترافاي. وهنا تنوعد الجمهور ديال الرجاء ان هاد الوليدات اللي عندنا الان بالعمل ديالهم راه ما غادي يوصل النتيجه اللي خصنا حنا نساعدوهم ونبقاو مورا الفريق ديالنا. وهذا الكلام تنظن اي مسير يمكن له يقولوا في اي فريق وفي اي لحظه، ولكن الان انا تنطلق من الموضوعيه تنقول على ان لو جروب ديالنا الى ان فورماسيون il est en train de progresser, il faut qu'on l'aide. C'est clair que, comme j'ai dit au début de l'interview, c'est pas facile d'attendre, c'est pas facile de souffrir, c'est pas facile de vouloir gagner tous les dimanches. Walakin, alors vous avez très bien vu que les deux ou la trois ou la quatre derniers matchs, au moment où on a les temps forts d'Yenna, où on doit finir tout le match, On rate encore trop d'occasions, on a encore des problèmes de justesse. On a des problèmes de justesse. Là, même que l'homme est très doué le bruno. Ou un adac, il a quand même six actions. T'as marqué ou fait un jour. T'as donné les matchs radis halolina ou les résultats radis jour rose. T'as encore le Ousmane Simlali à la télé de Dawa ou encore le Malafra.